هل يمكن تسخين كأس من الماء في المنزل بشكل مجاني وبالكهرباء؟ إذا أردت الجواب تابع الفيديو إلى الأخير. كيف تسخن الماء في منزلك بأرخص طريقة ممكنة ومجانية؟ لكي تسخن الماء أنت تحتاج إلى قابس أو بريز كهربائي، أو هذا البريز أو القابس أو الفيش يمكنك أن تجده في أي أداة تشتغل بالكهرباء، سواء تلفاز، حاسوب، ثلاجة، يعني جميع الأجهزة الإلكترونية التي تشتغل مع القابس أو تقوم بالاشتغال مع الموزع أو اللارونج سوف تجد فيها مثل هذا البريز أو القابس، سوف تجد فيها هذا البريز أو الفيش أو القابس. إن لم تجد هذا يمكنك أن تجد مثل هذا، يعني جميعهم متوفرة وسوف تجدها في منزلك، كن متأكد من ذلك. لكن الذي يوجد بكثرة وهو هذا النوع. إذا سوف نقوم بعمل الشرح على هذا النوع. أولا نقوم بعمل تجربة تسخين الماء بواسطة هذا البريز أو هذا الفيش أو هذا القابس. بهذا الشكل لن أقوم بإضافة له أي شيء، فقط بعد التعديلات، وسوف أثبت لكم بأنه فعلا يمكن تسخين الماء فقط من خلاله، ولن نحتاج إلى تلك القطع التي يقوم البعض بزيادتها في الفيديوهات. إذا لكي نستعمل هذا البريز أو هذا القابس، أولا يكون بهذا الشكل، تقوم بتقطيعه من هنا مثلا، وتقوم بفتح له 2 من الخيوط بهذا الشكل. تلك الخيوط تقوم بتعريتها بهذا الشكل بحجم يعني 2 سنتيمتر في كل واحد، من هنا 2 سنتيمتر وهنا 2 سنتيمتر. نقوم بلفهما بهذا الشكل. أخذ سلك واحد، هذا أو هذا أختار الذي أريد، وأقوم بطيه بهذا الشكل. نعم. ثم أقوم بلفه على الكيبل الأصلي بهذا الشكل، بهذه الطريقة فقط. طريقة سهلة جدا كما ترون. هذا الكيبل الأول قمنا بطيه هنا، والكيبل الثاني الذي متروك هنا أقوم كذلك بطيه طية أخرى، وأقوم بطيه على نفس الكيبل، يعني الكيبل الأزرق بهذا الشكل. فقط بهذه البساطة أصدقائي. لاحظوا، قمنا بطي الكيبل الأول هنا، والكيبل الثاني قمنا بطيه هنا، لن نحتاج إلى أي أداة أخرى. إذا كما تلاحظون هذا هو البريز أو السخان البسيط الذي سوف نقوم بتجربته أمامكم، ونستغني عن باقي القطع التي نراها في الفيديوهات. قمت بإحضار لكم كأس زجاجي مثل الذي نشرب فيه الشاي أو القهوة. لماذا أحضرت كأس زجاجي؟ لأنه شفاف ويظهر لنا سخونة الماء، يعني تظهر جميع التفاصيل بدقة. كذلك حجمه صغير يثبت لنا هل فعلا سيسخن الماء في هذا الحجم الصغير أم لا، أم سيستغرق وقت طويل. إذا هذا الكأس نقوم بملئه كما ترون. هذا هو الكأس. الآن نحتاج إلى لارونج أو موزع كهربائي أو مشترك كهربائي. أقوم بجعل الكأس هنا، وهذا هو السخان الذي قمنا بتعديله للتو بشكل مجاني وبسيط. إذا ماذا سوف نفعل؟ أولا أقوم بإدخال هذه المنطقة في الماء، يجب أن تغطى بالكامل وصولا إلى هنا. إذا هذه أول خطوة، أقوم بإدخاله بهذا الشكل. وكما ترون قمت بإحضار ساعة لكي نقوم بحساب المدة التي يستغرقها هذا السخان في تسخين هذا الكأس من الماء.
كما ترون أصدقائي وصلت 10 دقائق كما تلاحظون، 10 دقائق، ومع ذلك ما زال الماء يعني لم يصل حتى السخونة قليلا. وما كما ترون أصدقائي الآن 10 دقائق على مدة تسخين الماء بواسطة هذا السخان وفيه الكأس، لكن كما تلاحظون لا يظهر لا غليان ماء ولا أي شيء. سوف أحاول تقريب لكم الكاميرا، ربما يتضح لكم شيئا ما. إذا كما ترون أصدقائي فلا زال الماء يسخن ولكن بشكل ضعيف جدا. لاحظوا من هذه الجهة. الآن نقوم بمحاولة الرؤية من الأعلى، لاحظوا جيدا، يعني يسخن لكنه ضعيف جدا في تسخين الماء، كما لو أنه لا يسخن شيئا في الأصل. لاحظوا ضعيف جدا، مع العلم أن المدة الزمنية قد تجاوزت 10 دقائق، فهنا 12 دقيقة يا صديقي، 12 دقيقة وكأس من الماء لم يسخن، فما بالك لو قمت بعمل سطل ذو 5 لترات أو سطل ذو 3 لترات لكي تستعمله في الاستحمام أو ما شابه ذلك. فإن هذا سوف يستغرق لك مدة طويلة، ربما يوم كامل أو نصف يوم. يعني أن هذه الطريقة فهي فاشلة جدا ولا أنصح بها. إذا سوف أقوم بنزع القابس أمامكم. كما تلاحظون قمت بنزعه وأحاول لمس هذا الماء. كما تلاحظون ساخن لكن قليلا، لكن ليس بالسخونة التي نحتاج إليها. إذا وبالتالي أصدقائي ففكرة تسخين الماء بواسطة قابس أو بريز وتقوم بعمل له هذه الفكرة أو الفكرة التي تجدها في اليوتيوب فهي طريقة فاشلة لا أنصح بها. لكن إن كنت مضطرا وفي حالة الضرورة يمكنك استعمالها، لكن يجب أن تعلم إن استعملتها أنها تستغرق وقت كبير لكي يسخن الماء، وكذلك فهي خطيرة جدا. والآن بعدما انتهينا من هذا الفيديو أرجو أن تنال هذه التجربة إعجابكم. إذا أعجبكم الفيديو أو هذا المحتوى رجاء ادعمونا بعمل إعجاب، اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس لتتوصلوا دائما بأحدث الفيديوهات الجديدة. إلى اللقاء، نلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله.